السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله زينين. واليوم عندنا فيديو جديد بالاجواء الثلجيه الرائعة. قررنا نسوي لكم فيديو مميز عن مقارنة بين اكل الجيش الامريكي واكل الجيش الفرنسي اللي عندي هنا. طبعا طلبنا هذني من موقع الامازون، فقررنا اليوم نقعد بمكان مرتب بالغابه ونسوي لكم مقارنة ونشوف اي اكل جيش افضل. هل راح يكون ال US military food افضل من الفرنسي؟ فهسه نقعد ونشوفكم المقارنة. طبعا جينا وخلينا السيارة بهذا المكان، ومثل ما شايفين الاجواء الثلجيه شقد حلوة ورائعة، ثلج بكل مكان من البارحة نزل، وهسه نشوف لنا مكان ونقعد بيه. بس قبل لا نبلش الفيديو حبايب ضبطونا ب like واشتراك بالقناة، ولا تنسون انه تشتركون بالانستغرام وبقناه الثانية، جميع الروابط بالوصف. وهسه خلونا نقعد ونبلش الفيديو بلا حكي زايد. وهسه احنا قعدنا شباب وراح نبدي من هذا الامريكي. طبعا هذا مثل ما شايفين هاي الوجبة امريكية، منيو رقم 2. انا البارحة فتحتها، الصراحة صار عندي واهس اشوف فضول شنو بيها وما بيها. المهم مثل ما شايفين هنا مكتوب عليها beef shredded، يعني اللحم البقري المقطع. هذه تعتبر وجبة كاملة متكاملة، بيها كل شيء تحتاجه من قهوة من عصير، يعني كاملة متكاملة. خصم الحكي هسه راح نفتحها ونشوف. طبعا بالوجبات الأمريكية اكو 27 وجبة، وال 27 هي حلال، يعني مسويها خصيصا للمسلمين، فان شاء الله بالفيديوهات الجاية راح اشتريها واشوفكم اياها. لكن اليوم عندنا مقارنة بين الفرنسي وبين الامريكي. هسه احنا اكثر شيء مهتمين بالفطور لان الجو صراحة كلش بارد ويراد لنا فد قهوة فد شاي، فخلي نفتح ونشوف شنو بداخل هذا المنيو. بسم الله. okay راح نستكشف وحده وحده بيهم. هنا عندنا مثل ما شايفين مكتوب cheese spread with jalapenos، jalapenos. جبالينو. اتوقع هذا جبن، هسه نشوفه. بعد هنا عندكم barbecue sauce، هذا اعتقد صوص مال باربيكيو يجي ويا اللحم اللي راح نفتحه اليوم. بعدين عندكم هذا اعتقد الوجبة الرئيسية واللي هي shredded beef، يعني اللحم في صوص الباربيكيو، in barbecue sauce. حلو. طبعا هذني كليتهن ال expire مالتهن سنة 2023، لكن ممكن يظلون سنين طويلة لان مثل ما شايفين sealed، مكبوسه كبس حراري وممتاز 100%، فما عليهن اي شيء، يعني حتى ممكن 10 سنين وهي مصممه مال الجيش. بعد ملعقة مثل ما شايفين، هذا الكيس معناته انه تقدر تخلي بيه مي حار وتحمي الطبق مالتك. مثل ما شايفين هاي كل المعلومات بالانجليزي، حتى يعني تحمي الوجبة مالتك بهذا الكيس. MRE meal ready to eat heater، هذا عبارة عن كرتونة تخلي بيها بعد ما خليت المي الحار وخليت الوجبة بالكيس هذا تخليهن هنا. okay بعد شنو عندنا؟ كلش باردة الصراحة اليوم. هذه باقي الحبشكلات، يعني ملح ما ملح، شغلات شكر، خبز، هذا خبز اتوقع لافاش دوما تتخليه. نبدي بشنو؟ نبدي نجيب الصينية بهذا الشكل، خلي كل شيء عندنا هنا. طبعا اكو صينيات خاصة تيجي تصير مال جيش، بالصراحه ما اقدر نحصلها، كنا مستعجلين وقلنا خلينا نسوي الفيديو هذا. المهم نبدي بالوجبه الرئيسية اللي هي الغداء. فاول شغله نسويها حبايب ناخذ هذا التشيز، هذا التشيز بمثابة انه يحمي الطبخة، يعني ماكو داعي تخلي بيه مي حار، مجرد هو اسمه heater فتخلي بيه. اكو هنا هذا مثل يعطي تفاعل هذا التشيز اللون الابيض بهذا الشكل، ونخلي الفاصوليا. نجيب اول شيء الوجبة الاولى اللي هي الفاصوليا، نجيب اللحم ونخليهم بداخل هذا التشيز بهذا الشكل. وهسه نخلي المي. هسه نجيب هذا التشيز مالتنا، الباكيت الكرتونه. okay ونخليه بهذا الشكل ونتركه هيك ياخذ مالته التفاعل فد 10 دقائق هيك، وبعدين نشوف شنو راح يحمى او ما يحمى او هيك. هسه نخلي المي الحار بالاول حتى نقدر نشرب قهوة، نسوي الشغلات الباقية. Сука! كلش باردة. Просто пиздец. نحمي المي بهذا. Как ты будешь ее сейчас подпаливать? Туда видно. Отлично. هاي الشغلات اللي بيه شوفن وحده وحده شنو. Мне интересно, вот это что за таблеточки? Вот это что? Это жвачки? هذا يعتقد علكة. هذا شنو؟ هذا كلينكس. اعتقد كلينكس. Открой. Creamy non dry for coffee or tea. هذا حليب ينضاف على القهوة، وهذه هي القهوة، وهذا ينضاف عليها مثل الحليب. Что-то из этого соль, что-то из этого сахар. هسه راح نخلي القهوة شباب. طبعا المي حمى، صار شوية دافي، بس يغلي نخوطها، نضيف عليها الحليب، القلاص مالتنا يصير جاهز. هذه القهوة قهوة ولا soup؟ قهوة ولا عصير؟ اجربها. والله خلوتنا يا خوش مرة زين. هسه اكو هنا بعد حليب قلنا لازم نضيفه على القهوة، واللي هو هذا كريمي ما اعرف شنو، كلي تطار. يم الهوى. مكتوب انه لازم نخلي ال powder هنا مال العصير اعتقد. الله شلون لونها حلو. نخلي بالبداية مي، نخلي ال powder، نوخر الهواء، بعدين نمزج. شباب اذا اسوي انا اشياء غلط عادي يعني مو اشكال. طبعا هذا تقدر تشربه حار وتقدر تشربه بارد. Сегодня жарко, попьем холодную, наверное. إيه. ما اعرف اذا احنا سوينا هذا الشيء صح لو لا. Поменяем все сюда, а то чашка эта не греется. ما جاي يحمى هذا من البرد، تخيل ايش قد احنا. Я ее держу руками, она не нагрелась вообще. Okay خلينا نستكشف بعد شنو عندنا ما عندنا هنا. ولو اينا مساعدتني قاعده تحمل نفسها. هذا البسكويت. الله. Вау, класс. شكله حلو. هسه هذا نشربه ويا القهوه. هذا خبز، خلينا نفتحه هماتين نحضره. الله Класс. Подожди, подожди, нагреем. كلش حلو، خليه هيك بالزاويه حتى هم يسد الهواء. اي زين. هذا شنو هذا؟ Barbecue sauce، يعني حتى تضيفه على الطبخه مالتك. Это ابيض. بعد شنو عندنا هنا؟ ملعقه طبعا كلش حلوه. هنا عندنا cheese. والله خلينا نفتح هذا الجبن شوف شلون صاير شكله. هذا اعتقد سكر، وهذا كلينكس رطب. Okay. Слушай, знаешь что? И французскую найдем теплее место, потеплее. В машине или дома. زين هاي بالنسبة للمقارنة الأولى راح تكون هنا، لأن صراحة جو كلش بارد. تخيل درجة الحرارة -3. Слышишь؟ الله يساعدهم الجيش هذول اللي يحاربون بأوكرانيا، ايش جاي يصير بيهم؟ تعرفون الثلج هناك واصل للركبة. عاجبني أجرب الصراحة هذا العصير، شكله كلش حلو. بس هنا شنو مكتوب؟ مكتوب لازم تخلي المي بالأول، توخر الهواء، activate FRE. شلون نفعل هذا؟ لازم تسوي له، تكتب له cheat. ما اعرف، خلي اجربه وهو بارد. العصير صار جاهز والقهوه بعدها ما حمت. Это пьется и горячий, и холодный. طيبه كلش طيبه والله. هذا الثاني. Вообще прикольное. وهسه نبدي نتغدى وياكم. هذا اللي على اساس يحمي، ما نعرف، جزء مفروض احنا نخلي مي حار بي، لانه مكتوب انه هو هذا يحمي. الوجبه مالتنا الرئيسيه، نطلع هذا. اي والله صاير رطب، يجوز ما اعرف والله، انا ايدي باردة كلش ما احس صراحه. نفتحه بهذا الشكل ونخليه هنا. Похоже на котячий корм. ما له اي علاقه بال beef shredded. Точно котячий корм. تعرفون شنو يشبه؟ يشبه القيمه والله. Кстати, на вид тоже похоже. مثل ما شايفين. ضيفي عليه هذا هنا، باع الحلوب. Смотри, везде на тебя вот этот брат. مثل ما شايفين، هاي الوجبة مالتنا مكونة من اللحم البقر، هذا لحم البقر، وهذه الفاصوليا الحمراء. خلينا نجرب ونعطيكم رأينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Знаешь что؟ Великолепно. وناخذ بيت، خليها هيجي. هاي احسن طريقه، لان الصراحة هاي الاكياس اللي على اساس تحمي ما شفنا من عندها نتيجه، ما شرب، ما استمتعنا غير بالعصير. Ну пробуй кофе горячий. Горячий. يلا صب لنا قهوة هسه، وهذه خلي شوية تحمى ونكمل الاكلة مالتنا. اي، قهوة حارة، حتى ما تحتاج شكر لانه هذه البسكويته طعمها حلو. Какая печенька вкусная. باع الحالوب، как вкусно. Очень вкусная печенька. هذه القهوة وهذا البسكويت وهذه الوجبة مالتنا مال الفاصوليا والقيمة، خليناها حتى شوية تحمى. الحمد لله القهوة حمت. Это чисто американская тема, даже в Макдональдс продается. Cookie. طيني خليني اجرب. Ням-ням. Кофе теплое. Хоть что-то радует. كلش طيبة. Решили тут это греть, потому что то у нас не сработало. Мы не армейские. No. Нам головы режет, похуй. Не-не-не, холодное место. Твою мать. الامعاء والاحشاء والاوعية الدموية كلها تجمدت. Я вообще, вот почему нашей армии платят по 100 тысяч пацанам? Это хуй. Это вообще ни о чем этих 100 тысяч. Представим, и сколько тут? Полчаса, час? Они сутками, они спят на этом холоде. А, соус барбекю, прям соус, соус. صوص الباربيكيو، وهذا شنو؟ Cheese. هذا الجبن. Да, его надо греть. воду. هذا الجبن كان المفروض اعتقد هم نحمية، بس مو مشكلة. لا، давай. بس разогреется يلا خليه чуть-чуть. هنا، خليه يحمى شوية. خلينا نشوفكم الاجواء هنا حتى تاخذون فكرة عن البرد. ما لبست حذاء انا شتو الصراحة ومتندم. هاي الكاميرا الاولى تصور الطاولة مالتنا، وهذيك الكاميرا الرئيسية. خذي ملعقة، انا اخذ مال البيت. هذه الملعقة اللي جتي ويا ال комплект. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي خلي وياها هذا القيمة او اللحم، لحم البقر. Да, ложка прикольная. Вообще. снизу теплая. كلش طيبة. نسوي ساندويتش قيمة وفاصوليا عراقي بعد بهذا الشكل، ونلفه هيجي. كلش طيبة. К чему тут барбекю соус, не знаю, но попробуем. А я себе делала сэндвич. Опа. Делай так же. واخر سندويش راح اسويه هسه، والسلام عليكم. جبن، كل شيء اخلي، طبعا لحم مهروس رهيب. Слышишь? بس انا توقعت الصراحة مثل الستيك لان مكتوب shredded. Но этого мало. Я не представляю, что один человек прям наестся этим. Наверное, потому что фасоль, калории, мясо. هذا مصنعيه خصيصا للجنود، يعني الكالوري مالته يكون عالي، فخالين لحم، خالين فاصوليا، خالي لك خبز، خالي لك قهوه، قهوة ايضا تعطي طاقه. وهذه هي الصراحة وجبة واحدة حسب ما احنا شفناها، حتى مكتوب عليها منيو، هذا المنيو رقم 2. Интересно, а у украинской армии есть халяль-меню? У нас же ж есть целые батальоны служат. بالفيديو الجاي ان شاء الله او بالفيديوهات الجاية نسوي لكم مقارنة بين الاكل الامريكي وبين اكل الجيش الاوكراني. وايضا ممكن نسوي لكم بين اكل الجيش الاوكراني واكل الجيش الروسي. давай Ирак. والعراقي العربي ايضا اذا حصلنا، لان الصراحة احيانا تكون كلش غاليه، يعني ممكن تحصلها بس غاليه، اسعار خياليه. Секунду, да. بالنسبة للجزء الثاني حبايب، بما انه ما جاي نحس بايدينا، بس الصراحة انا دا احس بدفو بعد ما اكلنا، فبما انه وعدناكم راح نسوي مقارنة بين اكل الجيش الامريكي اللي احنا فتحناه واكل الجيش الفرنسي، فنروح للبيت ونكمل المقارنة مالتنا. وصلنا للبيت حبايب، واهلا وسهلا بكم مرة ثانيه. طبعا مثل ما شفتوا الجو برا كلش بارد، الصراحة ما قدرنا نسوي unboxing للوجبه الثانيه، الوجبة الفرنسيه، فراح نكمل المقارنة اليوم بالبيت. بس راح نمارس كل شيء على حسب حياة الجنود، يعني ما اعرف اذا عندهم هم من هاي، وما اكيد كل شيء عندهم، بس احنا Может получится нагреть. احنا راح نحاول نسوي كل شيء بدون ما نستخدم اي شيء من البيت، لانه الصراحة هم يعطون هذني الشغلات وبيها كل شيء تحتاجه انت، يعني حتى شفتوا انتم الورق هذا، الباكيت الچيس اللي تحمي بيه. المهم، فخلينا نشوف شنو داخل الوجبة الفرنسية. هذه العلبة، وإذا تشوفون هنا اللي مكتوب tuna in coconut milk، ومعاها بسكويت ومعاها coffee وقهوة وشوكولاتة. بسم الله. Но это большое такое прям. И вес побольше. Вау, какое все Вау. прикольное. شغلات شقد حلوة بيها. Вау. مثل ما شايفين هواي شغلات Вообще не بيها. как армейское. Okay، خلينا نشوف وياكم. هنا مكتوب energy breakfast، واللي هو يعني فطور شوفان مثل ما شايفين بالفراولة وبالفواكه وهيك شغلات. اعتقد هذا لازم يتحمى بالمي الحار. Wow، كأنه من المحل، مو مال، يعني مو مال جنود او هيك شيء. Какао, кофе, там много чего. قهوة Открой. مع الشاي، هسه نفتح. Какао. Ого, чай один. Чай второй. حلو. Так, شايات это что منوعة. у нас? Сахар, سكر. соль, две. ملح قطعتين، crushed black pepper. И هذا кофе. چرني بيرز. أها. فلفل اسود مطحون. Две. И кофе два. وقهوة اثنين. Ого. Это получается меню на два человека، يعني هسه وياك اني. Я думаю, это на целый день. هذا مال يوم كامل تعتقدين؟ Это на يجوز. целый день, потому что много чего. بس هذا كافينا، بالنسبة انا وياك كافينا. هنا عندنا soup. Вау. مثل ما شايفين هذا ال soup، او احنا نسميه تشريب او هيك شيء. салфетки، كلينكس، هذا اعتقد قشطه او هيك شيء، هسه نشوفه شنو بعد شكو. Бисквит. بسكويت اسمر لونه اسود. Конфетки всякие, много. Wow، شوفوا كمية الشوكليت. Это сок, наверное, какой-то. Exotic sport drink. Да. شوفوا هذه بالقهوة. Это варенье, джем. سوالف فد نساتل كلش حلوة، أطعام مختلفة. О, смотри, оливки. زيتون. О, وبعد أكو. Ого. هذه التونة حبايب. Булгур с овощами. هذا شنو؟ هذه تونة بالرز وبطعم الحليب أو هيك شيء، هسه نشوفهن. وهذه مجموعة خاصة إذا تريد تحمي الشغلات مالتك. اكو شخاطات هنا مثل ما شايفين مرسوم، خلينا نفتحها ونشوف. بسم الله. أول شيء عندكم هذه الشوكة مثل ما شايفين، قطعتين تتركب تصير شوكة كاملة. شخاطة عود شخاط وعود مال أسنان. بعدين عندكم هذه يعني تشعلها وتصير تقدر تحمي الأكل مالتك. Прикинь, это антисептик для воды. Бросаешь одну или две таблетки на литр и ждешь 30 минут. Okay، بشنو نبدي؟ شوف هذني الحدايد، هاي تخلي عليها اعتقد قطعة الفسفور هذه وتقدر تحمي الاكل مالتك. زين، شخاط اكو، هسه نشوف شلون. مش договорились с армия. Я боюсь, что сгорит стол. يلا، لازم نسويها بهذا الشكل. هيك. А это ты не показал. Это пакет для мусора. شوفوا حبايب. هذا كيس النفايات لو شنو هذا؟ Да. Okay، هذا مال النفايات. Смотри, что это. Она сгибается вот так. Вот эти края сгибаются. Зачем? Знаешь? Чтобы снять горячее с огня. حتى تشيلها من النار. كلش حلوه. Вообще Не класс. переживай, давай ставим тут. نفتح قطع هذه الفسفورة والنار. Что это за запах? Подожди, давай разделим по меню. Сначала завтрак. Мюсли, кекс. Выбираем. Ты будешь какао, а я кофе. صار عندنا فطور كامل وبعد شوكولاتات مثل ما شايفين هذني. Это все сюда. هذا كليتين هنا. Так. مال Давай. فطور. Капец, сколько всего, да? هذا الغداء، خلي هذا هذا العصير بسرعة. ويا الغداء. هسه عزلنا هذا الفطور، بس بالبداية خلينا نحمل اكل وبعدين نفطر. Не, сначала кофе поставим и воду поставим, мюсли сделаем. مهم. هسه راح نبلش بهذا الشوفان مع الفراولة، وهذا طبعا تفتح الكيس وتخلي بداخله مي حار. نقدر نحمي مي، هسه راح نحمي مي على هذه نخليه داخل الكيس مالتنا. وهذا الشاي عندنا راح نخليه، او المي خلينا نقول بالاحرى، نشعل بهذا الشكل. كلش حلو، فد شي رهيب. شوفها هسه اشتعلت. Так можем Класс. поставить чайник Да, сейчас. давай. Как думаешь, закипит? Думаю, да. Я тоже так думаю. Всё. Вау! المي احنا حلو. انا ظليت بنفسي اغني الحلويات. واو، смотри، مثل قمر الدين حرفيا. А, я думала, батончик. قمر الدين، помнишь вот это, что мы купили? Это вкуснее. قمر الدين بس بشكر. ما نريد نكسر شهيتنا فنخليها عوفه بعدين. راح افتح هذه وياكم. Вау. Орехи. بالفستق. Какао. مثل حلاوه بالفستق او هيك شيء يعني، فالتجميعه كلش حلوه. Просто я сейчас наемся сладкого. Тебе какао? ثاني Высыпай. كاكاو. وهذا already غلى الشاي عندنا خلال 2 minutes، да؟ Пару минут, смотри. دقيقتين. Зальем вот это, подождем, пока Сейчас, секунду. будем делать кофе. Хоть бы ровно оторвать. هذا حتى نحميه. 5 минут пишет. 5 دقائق، okay. Аккуратно. Ого. Ого. Уф, горячая. Может, выключить ее? А, печет, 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 а, печет, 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 печет. Так, поставлю. خليها على صفحة 5 دقائق وتصير А, جاهزة. нормально, она каким-то образом даже стоит. وأنا أفتح مالتي الكاكاو. Пахнет кофе прям хорошо. Как дорогое. هذا المي صار عندنا يغلي. Хватит, хватит. جيبي لنا هذيك العلبة. خلصت هذه، اوكي. خلي واحدة جديدة. Их тут много, главное. وهذه الثانية. Какой ставить первый, булгур или? نخلي بالأول две не поместится. Не. خلي واحدة من الاثنين، خلي هاي مال التونة وبعدين خلي الرز. نخوط الكاكاو ونخوط القهوة. А ну попробуй, там он с сахаром или надо ставить? سخرم. Сладкий? طعمه بشكر يعني، طعمه رهيب. حلوة. Так. نفتح القشطة. شقد حلوة، مثل بوك، قشطة بوك العربية. خلي نجرب طعمها. То ли сыр, то ли масло, то ли. Ну, مثل الجبن. очень вкусно. Давай. هذا ويا البسكت. Ого, тут много печенья, смотри. Ой, падает, падает, падает. خلي كيك قشطة وناكل. Пробуй так. Не, вон. جرب ايش. Сколько минут надо? Я не знаю, но я вижу, что она вздувается. انا هذا كلش صراحة عجبني. هذا البسكت ويا الجبن او ويا القشطة. Вау. Ой, ебать! شيلي شيلي شيلي. هاي الشوكة. А где она? Я сейчас взорвется. Вот. Ох ты! يا يما. ده شوف الثانية. شلون نفخت. خلي الثانية. يا يما. Точно нагрелась. Еще каша. Завтрак каша. Очень все прикольное. هذه صارت مستوية عندنا. اوه شوفان هذا كلش طيب. Она сейчас как ёбнет. حلو. فطور رهيب. Вау. Такая каша классная. Попробуй. Клубника там. هذا الشوفان بالفراولة اللي شوفناكم اياه، حميناه وصار هسه جاهز. طعم كلش رهيب. Ты пробовал кофе в прошлом, да? Попробуй это. هاي القهوة مال اينا. Такое крепкое. كلش قوية. وهنا عدد الشغلات اللي موجودة كأنه ثلاث وجبات، يعني فد كمية كلش محترمة. مختلف انواع البسكويت، مثل الخبز او И ты простой скушал. بالجبن، بالشوكولاته، يعني تقدر تستخدمه كخبز، تقدر تستخدمه С шоколадом. كبسكويت. هذه بالكاكاو. На данный момент Я уже лучше, наелась. Лучше, чем американский. Только то, что мы съели, уже лучше. هذا بالنسبه للفطور، احنا خلصنا من عنده. سويت soup مالتنا، ال soup التشريب اللي هو هذا مال الغداء راح يصير. Классное. Что такое все прикольное? Ложка есть? Суп интересный. А сколько воды надо? Наверное, на глаз, пока не станет супом. Вау! وهذه الشوكة. Какая у тебя вилка. هذا اصلا خليها لهذا. Да, вот это, наверное, для этого, да. С грибами. Супер. تشريب فطر او soup فطر، soup فطر كريمي، يعني أو مثل نقول soup فطر بالجبن сырный типа. Типа, да, типа сыр с грибами. Очень классный. صراحة أمانة يعني رهيب، طيب، تحس فيه جبن وشغلات حبشكلات كلش طيبة. من مجرب soup الفطور هو نفسه. هذا خبز، لا، جيبي لنا صحن هنا او بدون صحن نفتح هذه. Да, это так надо открывать. Okay، شوية. Вообще попроще. شوية بردت عندنا، هسه نفتحها. خلي افتح اني هذه اول شيء. بسم الله. اويلي، حلو. وهسه الثانية نفتحها، البرغل. الله، شلون منظر حلو. هذه اشكالهن حبايب، هذا تمن برغل وهذا التونه. جربهن، بسم الله. А, ну смотри, с этой стороны просто булгур, а с этой соус к нему. Половина-половина, видишь? خلي لكم نص مال رز والنص الثاني مثل الصوص، صاص او هيك شيء. نجرب، يا رب ما بيه لحم خنزير، بس هو تونه مكتوب عليه. Да, рыба. تونه. Мгм. Соус пробую. طيبة. ها الصوص مالتها ويا التشريب كلش طيبة. خلينا عليها شوية ملح لأنه تحتاج ملح. ايش فيها Что у مالتي؟ тебя? Это вилка для завтрака. لذيذة لذيذة لذيذة. Вообще неплохо. Вообще. هسه نجرب هذا. Не، это курица. هذا لحم دجاج اعتقد. هذا مو تونة. هسه يطلع لحم خنزير، يا ربي. Пожалуйста. Ты ж هنا читал. مكتوب بالفرنسي. اللهم برينا الذمة. Скажи بسم الله. يلا، اللهم برينا الذمة. شوف شكلها انه ما يعني هسه اذا لاحظ انه الطعم مو طعم تونة. Мне طعم сначала لحم. тоже показалось. بس ما اعرف دجاج او بقر. Куриное мясо, боже, слава богу. الحمد لله، لحم دجاج. Легче стало. يعني ممكن نقول انه هذا غدا وهذا عشاء. Обед и ужин, да? بس الحمد لله طلع لحم دجاج. С домашней птицей, то есть какое-то еще и домашнее мясо. А это уже должно быть с тунцом, да? مهم. О, да. هاي تونة Угу. بالرز، كلش طيبة. حاليا صار عندنا هذين الوجبتين مثل ما شفتوا حبايب. Оливки. وبعد عندنا هذا مال الغداء، هذا صار عندنا هنا دجاج بالرز، وهذا الرز بالتونة. فصراحة وجبتين كلش طيبات، وهذا آخر شيء بالنسبة للغداء. А, мы думали, это оливки? مهم. Смотри, что это. سمك. Это тунец, да. Это точно тунец. وهذا السمك، شوف ايش قد حلو. اوه، زيت مالته وقع. خلينا نطش الزيت مالته على هذا الرز. اوه، نجرب. انا الصراحة انتخمت، اكلت. فهذا السمك مثل ما شايفين، شيل خلي عليه الخبز، مضبوطة 100%. Угу. ظلت بعد عندنا هاي النساتل. Еще сок надо сделать. وهذا العصير. Я закончу суп. شكر لحم بالعافية. وهذا كل شيء. Okay، خلينا نسوي العصير بعد قبل لا نختم الفيديو. 30 غرام، نضيف عليها 500 ملي مي. 500 миллилитров, да? اي الله، طبعا 500 ملي مي لازم تخلي عليه. شلون بيضي؟ Не знаю. هذا ليمون حوامض، حوامض هيك. Нет. Я пробую первое. جربي. Вообще ни о чем. Не сладкий никакой. Это как таблетки، مثل الباراسيتول. العصير مو كلش. Ну, кто выиграет? Это Француз. однозначно. Еще батончики. А, это هذا اللي такая, بعدين. как мы кушали. هاي هذني بعدين ناخذها. هاي راح تكون نهاية الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم حبايب. لا تنسون تدعمونا باللايك والاشتراك بالقناة واشتركوا بالانستغرام، ولا تنسون ايضا تكتبوا لي بالتعليقات عن اي دولة تريدون ان شاء الله بالمرة الجاية نسوي لكم مقارنة، او حتى لو نفتح هذا الميض، يعني الاكل مالتهم ونشوفه. دول مختلفة وكل جيش عنده مالته المنيو. فنشوفكم بالفيديو الجاي، تنسونا من دعمكم. مع السلامة.